السلام عليكم خوتي خواتاتي، كدايرين؟ لاباس بخير؟ اليوم غنضربوا دوره في المنارة في مراكش، يعني مناظر زوينة خلابة ومشهوره بالطاقة المراكشيه. راهما كاينين شي دراري لهيه كي حامين الطر، ان شاء الله غنمشيو لتما. الصراحة الاجواء رائعة هنا. وكيطلعوا الفوق تما، وراه بانوا لي الباب محلول الفوق. غنشوفوا الا كانوا غادي يطلعوا غادي نصوروا معكم الفوق ان شاء الله، وغندخلوا ليها نشوفوا. ومشهوره حتى بالطنجيه المراكشيه، كتجي رائعة لذيذة.